رمز الفخر والمجد. سعادة الشيخ عامر بن سالم محاد كشوب المحترم والي ولاية المزيونة راعي هذه الأمسية، الأفاضل مسؤولي الوحدات الحكومية والرسمية بالولاية المحترمين، الفاضل عضو المجلس البلدي المحترم، الأفاضل شيوخ والوجهاء المحترمين، الحضور الكريم، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، يحيي هذه الأمسية فرحة وطن عدد أو مجموعة من الكوكب المتألقة في سماء الشعر، وهم صراحة أغنياء عن التعريف، ولكن من باب أن تردد ألسنتنا أسماءهم ويتلذذ السامع بسماع أبياتهم، وهم الشاعر الأستاذ الكبير محمد علي بخيت النهاري، الشاعر مسلم بن محمد شماس، الشاعر كامل بن ناصر البطحري، الشاعر حسن سالم المعشني، الشاعر أحمد بن بلّة الحريزي، الشاعر عبد الله بن مدهل سموده المهري. مساءكم وطن، أو كما قال الشاعر: مساء الخير يا أغلى ثرى في داخلي موجود، مساءك غير عن باقي التراب اللي شرق صبحة، مساءك يحمل الطيبة ورقة ناعمات العود، مساءك مزهريات الغرام وقمة الفرحة. والآن نترككم مع الشاعر الكبير الأستاذ محمد علي بخيت النهاري، فليتفضل مشكورا. بسم الله العلي العظيم، والصلاة على رسوله وصفيه الأمين، وعلى الآل والصحب أجمعين. تحية مزيونة، تحية زانها الحب والولاء والوفاء، أتيناكم لنكون جزءا من هذه المشاركة مع هذه الكوكبة التي طالما تغنت لعمان ولقائد عمان. كيف لا وقد قطعت المسافات والأميال حتى يكونوا في هذه الأرض التي أبى صاحب الجلالة إلا أن يسميها المزيونة. فأتمنى من الله العلي القدير دائما وابدا أن تكون مزيونة بأهلها أبنائها وكل محبيها، وأن يرفلوا بأثواب العزة والفخار دائما وأبدا. سعادة الشيخ والي هذه الولاية الغالية التي هي قطب يشع نورا في سماء حدودنا الغربية الشمالية، وهي خاصرتنا الأمينة التي نعول عليها كثيرا في أوج الوطنية والوطن والتلاحم من أجل القائد الباني. منهم نستمد القوة والأباء والإباء، ومنهم ندندن على كلمات الولاء. فحينما تلقيت الدعوة الكريمة من أم مالك، حقيقة لم أتردد، هذه المرة الثانية. أتيت مرة قبل عدة سنوات حينما أقمنا مهرجان الثقافة في هذه الولاية، ونتمنى أن نعيد تلك المهرجانات، لأنكم أهل تستحقون أن تستمتعوا بهذه المهرجانات. أقول لكم، أنا طبعا عرفت بشعر القافية والتفعيلة، فاسمحوا لي إن أتيت بحركم قليل في الشعبي والنبطي. فللمزيونة يقال ما يعني ما يبطن الإنسان في نفسه.
ألا يزين من زين جمالك ويا حظ من سرب ليلك ضياها، ألا يا نور في زرقة سمائك وتنسيمك والعليل مقصد شفاها، ويا سعد الذي يسمع ندائك ويا خير من لفى زرعك رواها، وشدينا الرحال إلى وصالك ولبينا ندى صوتك سماها، إلى زين المزايين في سمائك ومزيونه على كل من حواها، وقابوس الذي خصك بفالك وحدد لك ملامح ما نساها، ومصيونه بمزيونه رجالك تراهم تاج عزك في حماها، وأقمار المحاسن في نسائك سبت كل من وطى أرضك تراها، أصايل والكرم فيهم ممالك وهم للجود في مدن وقراها، ولبينا دعوة أم مالك، ولبينا دعوة أم مالك على رغم المشاغل لي وراها، دوام الوجد باقي في ضيائك وانا والله لها منسى نداها، تحية حب لكم من ابن مالك إليكم والسعادة من لفاها، عسى ربي لكم في كل سالك، ونختم بالنبي رحمة هداها، وسلمتم. أحسنتم.